تعال بعده، يلا بعده. تعال تعال تعال، يلا تعال عندي، تعال عندي، تعال عندي، تعال عندي، تعال عندي، تعال عندي لهون، تعال عندي، عمال شوي. صح زملائك، صح زملائك، قل لهم اطلعوا عليكم الامان، قل لهم انا فلان الفلاني، يلا عمل اجرك. اطلعوا، ايدك، اطلعوا عليكم الامان. قل لهم انا فلان. انا محمد، اطلعوا. محمد شو انت؟ انا محمد معراوي، اطلعوا. ما بيعرفوني. هذا محمد معراوي. ما بيعرفوني يا شيخ. اطلعوا عليكم الامان. كم في واحد جوا تحت؟ كم في واحد جوا؟ ما تم غير 2 أو 3. بدهم يطلعوا ولا لا؟ بدهم يطلعوا؟ بدهم يطلعوا؟ ما بعرف. شو قالوا؟ انا ما بعرفهم. شو قالوا لك؟ بدهم يطلعوا ولا لا؟ والله ما قالوا لي شيء. كيف الوضع تحت؟ ما بعرف، ماشي الحال. يعني فيك تتنفس تحت ولا خانق رح تموتوا كنتوا؟ لا رح نموت. رح تموتوا؟ ما بدهم يسلموا حالهم؟ والله ما بعرف يا سيدي. يلا يلا. شو معهم سلاح؟ روح روح لشوف. يلا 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 صورني معلش. كل واحد بيسلم نفسه عليه الامان. وانت طالع ارفع ايديك يا ابني. اطلع بسرعة. اطلع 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 بلال، هذا ولد. اطلع بلال، اطلع، انا محمد، اطلع من خانة، اطلع. اطلع. بعد بعد. اطلع عليك الامان. ارفع ايديك، ارفع ايديك لفوق، ارفع ايديك. طالعوا يلا. اهله قلت له ابو لبيت جوا لتحت. مين في غيره؟ تعال عندي. شو اسمك انت؟ بلال سيدي. هيدوا لورا، هيدوا لورا، هيدوا لورا. هاي بلال سلم نفسه. هاي بلال سلم نفسه، سلم نفسك عليك الامان. يمكن 3. وين سلاحك؟ ما معي سلاح. مين اللي معه سلاح؟ ما يلا اللي بعده يطلع. مين معه؟ شو معه؟ فرودة. القنابل وين؟ راح اعطيكم فرصة تالية، كونه هلا في واحد سلم نفسه. كم واحد في الفرع؟ شو اسمائنا اللي تحت؟ والله ما بعرف، واحد بيقول ابو دحام. يا ابو دحام سلم نفسك. يا ابو دحام سلم نفسك. سلم نفسك. افضل الك، ما في فائدة من المقاومة. الله لا. شوفنا المقطع. خلص طلع، طلع عليك الامان. طلع عمو، لا حد يحكي معه. خلص. صوروا لي. عمل حالك من اول شيء، هات ايديك، هات ايديك، هات ايديك. اتركوا اتركوا، خايف عليك. اتركوه يطلع لحاله. اهلا وسهلا فيك. شو اشتغلنا معه؟ خلص اتركوه. خلص تطلع. خلوه ينشف حاله، خلوه ينشف حاله. طلع يا شباب. حكيهم تعال. شو اسمك انت؟ اطلع يا شباب. اسمعوا شو، اسمعوا شو. شو؟ عم السمان. خذ احكي مع زملائك يسلموا نفسهم. شو اسمك انت؟ محمود السمان. قل لهم انا محمود السمان، سلمت نفسي. ما بقى غير واحد يمكن. يلا احكي لي معه لشوف. تعال ايدك حط امك. انا محمود السمان، سلم حالك. انا محمود السمان، سلم حالك. شو اسمه اللي تحت؟ والله ما بعرف، ما بعرف حدا. قل لهم يا شباب انا محمود السمان، سلمت حالي وما حد حكى معي. يلا سلم حالك، ما تم حدا. قل لهم انا محمود السمان، سلمت حالي. انا محمود السمان، سلمت حالي. طلع. بس واحد تحت. بس واحد يمكن. شو اسمه؟ والله ما بعرف. تعال حكي، تعال تعال. قيدوا لورا، قيدوا. روح عمو اقعد هناك، خلينا نشوف واعي. فورا فورا. خلينا نشوف سلموا حالكم يا شباب، اطلعوا سلموا حالكم. اطلعوا عليكم الامان، والله ما حتكون شيء. اطلعوا. شو اسمك انت؟ ها؟ محمد. انا محمد. شو محمد شو؟ انا محمد العشي، اطلعوا سلموا حالكم، والله ما حتكون شيء. اطلعوا عليكم الامان، اطلعوا. يا شباب يا عالم. شو اسمك ولا؟ خلف عن الجيش، هذا مطلوب شال حشيش وما حشيش. شو اسمك؟ حشيش في دائرة. شو اسمك؟ خلص. انا حمدو، حمدو دعبول. بعد شوي. سيدي هاي حمدو دعبول الزلمة معنا، الزلمة مع قال معلش مطلوب حشيش بس ما راح نحكي معه، والثاني ليكو. يلا صيح لنا ابو حمدو، ابو حمدو صيح له، ابو حمدو صيح له، صيح له، صيح له، يلا يا اخي يلا بساع. روح. هلا بده يموتوا. ها؟ وينك؟ سيدي عم يطلعوا الكل ليكو. يلا اطلع اطلع. ايه خلص بعد لورا. سيدي جيب لنا بس كلبشات. هات ايدك، هات ايدك، هات ايدك، هات ايدك، هات ايدك، هات ايدك. يلا يا عمي. جاي سيدي جاي. اطلع اطلع اطلع، جيبوا خذ هون، خذ. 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 خلص. خذ. خذ. خذ الارض عشان تشم هوا، خذ الارض. شو اسمك انت؟ شم هوا يلا شم. خالد. اطلع اطلع. 5 5 اطلع. يلا سلم حالك، سلم حالك. خذوا دواك اطلعوا. سيدي هاي حكينا معهم الشباب اوادم كلهم عم يطلعوا كلهم. تعال هون سيدي. يلا ما عليك.